السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هاد البطونة الإخوان بعض المرات كتعكس، غادي نحلوها ونشوفو العملية. الإخوان تحياتي لكم. بعد ما حلينا هاد الكاش هذا ديال فيها البطونة ديال الصوت، هادي كتعكس بعض المرات الإخوان. بعض المرات نقص الصوت، كتنقص دابا كتزيد كيبدل. كان المشكلة الإخوان غير هنا في هاد الكابل، هاد الفيش هادي الإخوان راه كتحرك بعض المرات، غير تزيروها وكان ها دابا راه كيبدل كما كيبان لكم الإخوان. الصوت كيزيد كينقص، كنقصو الصوت الإخوان، كنزيدو الصوت، كنشونجيو لاشين، حيت هاد الكابل هذا كيديروه مزير. وهاد الفيشه هادي كتجبد من بلاصتها، كيديروه مزير، كيدوز من هنا مزيره الإخوان. هذا مكان دابا نغسلوها شويه، ديك الساعه نردوها الإخوان. تحياتي لكم اخوان، السلام عليكم، تبارك الله عليكم. حنا الاخوان ردينا الرباك ديالنا وهاد الانوكس ديالو. دابا الاخوان هاد البطونه كتخدم، غنزيدو الصوت، حنا نقص الصوت، حنا ندوزو من هنا، راه كدوز. وهنا الاخوان كذلك، والام حتى هي كتخدم الراديو. هذا مكان الاخوان، وتحياتي لكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تستفيدوا من هنا، وتبارك الله عليكم.